بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله العزيز الحكيم. سبحان الله العزيز الودود. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم الكريم. سبحان الله العظيم الوهاب. سبحان الله العلي الكبير. سبحان الله الغالب المعطي. سبحان الله الغفار التواب. سبحان الله الغفور الغفار. سبحان الله الغفور الودود. سبحان الله الغني المغني. سبحان الله الفاضل الصادق. سبحان الله الفاطر الخالق. سبحان الله الفتاح العليم. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله العزيز الحكيم. سبحان الله العزيز الودود. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم الكريم. سبحان الله العظيم الوهاب. سبحان الله العلي الكبير. سبحان الله الغالب المعطي. سبحان الله الغفار التواب. سبحان الله الغفور الغفار. سبحان الله الغفور الودود. سبحان الله الغني المغني. سبحان الله الفاضل الصادق. سبحان الله الفاطر الخالق. سبحان الله الفتاح العليم. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله العزيز الحكيم. سبحان الله العزيز الودود. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم الكريم. سبحان الله العظيم الوهاب. سبحان الله العلي الكبير. سبحان الله الغالب المعطي. سبحان الله الغفار التواب. سبحان الله الغفور الغفار. سبحان الله الغفور الودود. سبحان الله الغني المغني. سبحان الله الفاضل الصادق. سبحان الله الفاطر الخالق. سبحان الله الفتاح العليم. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله العزيز الحكيم.
سبحان الله العزيز الودود سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم سبحان الله العظيم الوهاب سبحان الله العلي الكبير سبحان الله الغالب المعطي سبحان الله الغفار التواب سبحان الله الغفور الغفار سبحان الله الغفور الودود سبحان الله الغني المغني سبحان الله الفاضل الصادق سبحان الله الفاطر الخالق سبحان الله الفتاح العليم سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله العزيز الحكيم سبحان الله العزيز الودود سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم سبحان الله العظيم الوهاب سبحان الله العلي الكبير سبحان الله الغالب المعطي سبحان الله الغفار التواب سبحان الله الغفور الغفار سبحان الله الغفور الودود سبحان الله الغني المغني سبحان الله الفاضل الصادق سبحان الله الفاطر الخالق سبحان الله الفتاح العليم سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله العزيز الحكيم سبحان الله العزيز الودود سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم سبحان الله العظيم الوهاب سبحان الله العلي الكبير سبحان الله الغالب المعطي سبحان الله الغفار التواب سبحان الله الغفور الغفار سبحان الله الغفور الودود سبحان الله الغني المغني سبحان الله الفاضل الصادق سبحان الله الفاطر الخالق سبحان الله الفتاح العليم سبحان الله الفرد الصمد